السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا بشوية دقيق وشوية مية نعمل أحلى عجينة للفطير. وصفتنا النهاردة الفطير هعمله معاكم بطعم وريحة في منتهى اللذاذة. هنعمله بدون فرن بكل سهولة. أحلى حاجة إنه ينفع معاكي فطار غدا عشاء في أي وقت تقدري تعمليه وتجهزيه. هتجربي الطريقة دي وهتنسي أي طريقة تانية للفطير. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. في بولة كبيرة هنزل ب5 كوبايات من الدقيق، عليهم معلقة صغيرة من السكر، نص معلقة صغيرة من الملح. هتقلبي المواد الجافة مع بعض كويس. بعد كده هنزل عليهم بالمية، معايا من 2 كوب الا ربع ل2 كوب مية. هتختلف كمية المية حسب نوع الدقيق اللي انت بتستخدميه. ما بتنزليش بالمية كلها مرة واحدة. انا نزلت الاول بتقريبا كده كوب ونص من المية، وبدأت الم العجينة بايدي. تقريبا السوائل اللي انا استخدمتها كوبايتين الا معلقة كبيرة. بعد ما لميت العجينة كويس هبتدي اعجن فيها مش اقل من 10 دقايق. اعجنيها احسن على الرخامة او على البيكنج مات علشان تعرفي تعجني وتدي العجينة حقها كويس. زي ما قلتلك مش هتعجني اقل من 10 دقايق لحد ما يبقى معاكي عجينة طرية مش بتلزق في الايد. العجينة بجد كانت خطيرة. بعد كده هتسيبيها في بولة مدهونة دهنة بسيطة من الزيت، وهتدهني العجينة برضو مسحة بسيطة من الزيت. هتغطي العجينة وتسيبيها ترتاح مش اقل من ربع ساعة. الفطير كل ما بتسيبي عجينته ترتاح وقت اطول بتاخدي نتيجة افضل بكتير. عايزة اوريكم العجينة قد ايه بتمط وكانت خطيرة مظبوطة جدا. هتبتدي تقسمي العجينة دي لكور متساوية الحجم. انا قسمتها على 9 كور، كان كل واحدة وزنها 115 جرام تقريبا. هتبتدي تقفليها وتكوريها بالشكل ده. العجينة ناعمة وطرية وهتلاقيها بتتشكل معاكي بكل سهولة. هتعملي الكمية كلها بنفس الطريقة. بعد كده هتجيبي صينية وتدهنيها دهنة بسيطة من الزيت. هترصيهم في الصينية وبعد كده تمسحيهم مسحة بسيطة من الزيت وتغطيهم، وتسيبي العجينة ترتاح مش اقل من نص ساعة. ولو الجو حر يفضل ان انتي تسيبيها في التلاجة. في المرحلة دي بالذات لو سبت العجينة ترتاح مدة كويسة هتاخدي نتيجة كويسة وهتلاقي العجينة بتتفرد معاكي بكل سهولة. بعد ما سبت العجينة ترتاح مدة كويسة هترشي السطح اللي انت هتفردي عليه بشوية من الدقيق وهتبتدي تفرديها بالشكل ده. الموضوع سهل وبسيط جدا مش هياخد معاكي وقت، وهتلاقي العجينة بتتفرد معاكي بكل سهولة لانها ارتاحت وقت كويس. طيب لو انت بتفردي العجينة ولقيتي كل ما تفردي العجينة تكش معاكي يبقى مرتاحتش مدة كفاية، هتسيبيها ترتاح كمان شوية. حاولي تفردي العجينة بسمك رفيع بس مش لازم ترقيها قوي علشان بعد كده تعرفي تلفيها. بعد كده تدهنيها بسمنة او زبدة او تعملي خليط ما بين السمنة او الزبدة والزيت زي ما تحبي. بعد كده هتبتدي تلفيها رول بالشكل ده. بعد ما لفتيها رول هتبتدي تلفيها بالشكل ده عكس بعض. هتلفيها بعد كده على بعض بشكل حلزوني بالشكل ده. وانتي بتلفيها هتشدي العجينة. الخطوة دي هتساعد ان رقات الفطير تكون رقيقة معاكي جدا. طرف العجينة بتسيبيه من تحت. هعمل معاكم كمان واحدة علشان تعرفوا الطريقة بالظبط. لما تفردي العجينة حاولي تفرديها على شكل مربع بحيث ان يبقى سهل عليكي انك تلفيها رول. عايزه اقول لكم الفطير ده مره شفت طريقته على النت وبصراحه عجبتني، ولما جربته اتمناه. انا من عشاق الفطير بس الطريقه دي بجد حسيت ان هي اخف كتير من الفطير المشلتت، وحلوه قوي على الفطار او على الغدا او العشاء. بجد جربوه وهتلاقوه خفيف جدا وهيعجبكم جدا ان شاء الله. زي ما انتم ملاحظين انا دلوقتي بلفه بشكل حلزوني وحطيت طرف العجينه من تحت بالشكل ده. هتعملوا الكمية كلها بنفس الطريقة. بعد كده هترصوها على صينية مرشوشة بالدقيق. هتغطي العجينة وتسيبيها ترتاح في التلاجة لمدة نص ساعة. ممكن تسيبيها في التلاجة لتاني يوم، يعني في الأغلب أنا بعمل الخطوات دي كلها من بالليل. تاني يوم بفردها الفردة الأخيرة وبتكون جاهزة للتسوية، وبجد عايزة أقولكم بنفطر بيها وبيبقى أحلى فطار. هترشي السطح اللي بتفردي عليه شوية من الدقيق، وهترشي عليها برضو شوية من الدقيق علشان ما تلزقش في النشابة وانتي بتفردي. وانتي بتفرديها ما تضغطيش عليها قوي علشان السمنة اللي جوه ما تخرجش منها. جمال الفطير ده ان انتي بتفرديه بسمك رفيع بس ما بيكونش رقيق قوي بحيث ان انتي تحسي بالطبقات اللي جوه. شايفين السمك؟ هو ده السمك المظبوط. على نار متوسطة والمقلاة بتكون سخنة هتدهنيها دهنة بسيطة من السمنة او الزبدة. بعد كده هتبتدي تسوي الفطير. اول ما الفطير ياخد لون بسيط خالص من تحت ويبتدي يتشمع من فوق هتقلبيه على الناحية التانية. ما بياخدش وقت في التسوية خالص. هتلاقيه بينفخ معاكي بسيط كده. يفضل ان انتي تمسحيه مسحة تانية من فوق ومن الجوانب بالسمنة علشان ياخد لون حلو من الناحيتين.
وعايزه اقول لكم السمنه اللي بتدهني بيها في الاخر دي او الزبده هي اللي بتخلي الفطير طري معاكي. هتقلبي الفطير كل جهه شويه علشان ياخد لون حلو من ناحيتين. شايفين الفطير بيتنفخ ازاي؟ خطير، والسوا مظبوط جدا. كان نفسي تشموا ريحه بجد، لازم تجربوا الفطير ده. عارفين لما تعملوا حاجه وانتم مستمتعين؟ الفطير ده من الاكلات اللي انا بعملها وانا مستمتعه جدا، وما بحسش بتعب خالص في عمايله، لان النتيجه بتاعته بتكون خطيره وبيفكرك بالحاجات الفلاح اللي بتاكليها كده وما بتعرفيش تاكليها في اي حته. هو كده استوى، بس انا بحبه ياخد لون زياده عن كده، فهقلبه قلبه كمان عشان يحمر اكتر. هتعملي الكميه كلها بنفس الطريقه، هتفردي الفطيره وبعد كده ترجعي تسويها. هعمل معاكم واحده كمان. بشوية دقيق وشوية مية عجننا أحلى عجينة فطير، وعملنا فطير ريحته تجيب آخر الشارع، ريحة وطعم في منتهى اللذاذة. عايزة أوريكم قد إيه الفطير طري، بجد خطير. جمال الفطير ده ان انتي تقدري تاكليه في اي وقت وبأي حاجة، يعني تقدري تاكليه معاه عسل، تاكليه لوحده، ترشي عليه سكر بودر، تحشيه اي حشوة وتلفيه رول بالشكل ده. بجد لو ما جربتيش الفطير بالطريقة دي فايتك كتير. شايفين قد ايه رقاته رقيقة خالص؟ بجد خطير، لازم تجربوه. لو عجبتكم الوصفة اتمنى ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش. اسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.